يطلعوا عليه نظرة رحمي، نظرة رحم، يرحمونا شوي يا أخي، اتركونا عايشين. طيب أنا إذا ما معي آكل، منين أنا بدي أجيب استبدل السيارة؟ قال بدكم تحدثوا تجيبوا درمش، الدرمش حقه 14000 15000. 5000 سربيس يعني كمعدل 50000 عائلة اليوم، هذا راح تبقى بدون رزق إلها يوميا. ما احنا ما مدورين يا اخي، عم نطالب بحق، ما عم ندور على مناصب، ما عم ندور على كراسي، ما عم ندور بس نعيش ونعيش اولادنا وبس.